اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات رواشة شو. النهارده هنقيم شخصيات مسلسل لا مش ذا ووكينج ديد. هنتكلم عن بريكنج باد وتقييم شخصياته. والمسلسل ده انا بحبه جدا وهو بالنسبه لي رقم واحد زي ناس كتير ممكن يكون مش باين، بس خلينا نبدأ بالتقييم. ومعانا اول شخصية وهو شخصية متتوصفش طبعا، وهو وولتر وايت. احسن شخصية بالنسبة لي في تاريخ المسلسلات عموما، وهو شخصية مش عادية. ده أحسن تطور شخصية شفته في حياتي. التطور ده عمرك ما هتشوفه في حتة تانية. الشخصية دي مش ممكن تشوفها في أي حتة تانية في حياتك. والتر وايت هو بيمثل الصراع بين الخير والشر، بين إن يبقى هايزنبرج تاجر المخدرات الشرير القاتل، ولا والتر وايت الأب اللي بيحب عيلته وشغال مدرس محترم. وحتى شخصية والتر وايت فيها تناقضات كتير مع نفسها. هنتكلم عنها بالتفصيل. في حلقات جاية، بس أصلا والتر وايت شخصية فيها تعقدات كتير. وبالنسبة لي الشخصية من ناحية الكتابة فيها مكتوبة كويس جدا ومفيهاش غلطة، وبالنسبة لي أنا هدي والتر وايت 10 من 10. الشخصية التانية معانا وهو جيسي بينكمان. جيسي ممكن المرة الأولى اللي تشوفه فيها تقول ده شخصية عادية، مدمن عادي زي أي حد. بس لأ، جيسي مش زي أي حد. جيسي بيمثل التحكم اللي بيحصل من وولتر عليه. وأصلا ممكن تقول إن سبب تعلقه بولتر هو بعد عن أهله وتعويض وولتر لدور أبوه. وأنا شايف إن جيسي من أكتر الشخصيات المظلومة في المسلسلات عموما، ومر بحاجات كتير، وعشان كده أنا هديله 9.4 من 10. والشخصية اللي بعده هو جاس فرينج. انا شايف ان جاس من افضل الفيلنز اللي ظهروا في المسلسلات عامه، وهو شخصيه مش سهل تعديها، لان زي ما شفنا ان حرفيا هايزنبرج بذكائه ده كله كان ازاي متكتف قدام جاس، وكمان جاس عامل امبراطوريه كامله ما كانش حد عارف يهدها، وازاي اصلا حافظ عليها وعلى نفسه كل ده وما اتكشفش طول الفتره دي. وهنتكلم عن الحاجات دي بالتفصيل في حلقه لوحدها. وهديله تقييم 9.6 من 10. الشخصية اللي بعد كده معانا وهو سول. وهنا هنتكلم عن سول بتاع بريكنج باد، لكن سول بتاع بيتر كول سول هيبقى في حلقة لوحدها. سول هو ممكن من غيره كان في حاجات كتير مش هتحصل. هو تحسه بيكمل وولتر وجيسي ويعتبر اصلا شريك معاهم، لانه كان في حاجات كتير هو اللي مخطط لها بذكائه، اللي يخليني اقول عليه من احسن المحاميين اللي ظهروا في المسلسلات. وكمان الطابع الكوميدي اللي عنده كان مخليه شخصية مفضلة كتير من الناس، وانا كمان بحبه. وكمان ماضيه اثبت لنا انه مش شخصية سطحية زي ما كنا فاكرين. وهديله تقييم 9.5 من 10. والشخصية اللي بعد كده معانا وهو مايك. انا هنا هتكلم برضو عن مايك بتاع بريكنج باد ودوره في بريكنج باد بس، لكن برضو دوره في بيتر كول سول هنعمل له حلقة لوحده اصلا. انا بالنسبه لي مايك هو اللي بيكمل كل حاجه. يعني حرفيا من غيره ما كانش فيه شخصيه من دول هتعرف التانية، او حتى مع الحلقات بتعرف ان هو مش مجرد مجرم. هو فاهم كل حاجه وعارف هو بيعمل ايه، عنده خبره، وبجد من غيره كان هيبقى فيه حاجات كتير ناقصه. اديله تقييم 9.5 من 10. الشخصيه اللي بعد كده معانا وهو هانك. هانك انا بصراحه من اول ظهور ليه وانا يعني مش طايقه ومش طايق هزاره ومش طايق حركاته، وتديه على والتر طول الوقت كان مخليني مش طايقه اكتر. وهديله تقييم 5 من 10. اللي بعده هي ماري وسكايلر. هتكلم عليهم مع بعض لانهم يتقال عليهم نفس الكلام. الاتنين شخصيات مستفزة ودوشة طول الوقت على الفاضي وخناقات، وتحس انهم طالعين في كل حتة زي العقدة في المنشار. وهديهم 0 من 10. اللي بعده والتر جونيور. هو بصراحة كنت بحبه في الأول، بس يعني مع الوقت كده كرهته. كل حاجة يجيب سيرة عمه هانك ويقعد يقلل من أبوه. وهديله زيهم بالظبط 0 من 10. وبس كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب لو عجبكم المحتوى. ولو بتسأل عن باقي الشخصيات هتبقى في فيديو تاني لوحدها. واستنوا الفيديوهات اللي جاية لو عجبكم المحتوى.